هدول الورق كله مختلف تمام؟ تمام. حتى فرجيها الكاميرا كل الورق مختلف تمام، ما فيه اي ترتيب. هلا ال stop باي مكان بتفيده؟ stop. شوف الكارت دور تقول لي عليه. هذا؟ ايه بدور تقول لي عليه. فرجيها الكاميرا. تمام. هذا تمام؟ الكارت. كما شفته؟ شفت. بس ارجع حط له الكارت باي مكان بالنص. ايش عم تساوي؟ نعمل خدعة. طيب هات نشوف. تمام؟ هاي الورق كله مختلف، حط الورق بين. حتى فيك انت تخبطها عشان تكون مأمن اكثر، خبط الورق. اهلا وسهلا فيك. شو عم يعملها خدعة؟ تمام، انت حافظان كرتك مزبوط؟ هلا انا بعرف الكارت شيء انا بعرفه. لا ما بتعرف. هلا انا بتوقع اي كارت مثلا بخبط هيك الورق. شوف كارتك موجود بيناتهم هلا حاليا؟ موجود ولا ما موجود؟ هاد ليكو موجود. قل لك عليه يعني؟ لا طلع بس اشوف موجود ولا لا. حاليا لا. طيب تمام عيفه. هو ليكو اثنين تتل. شوف. بس تو ايه شفته تمام موجود. تمام موجود. شوف شلته هلا، شايفه؟ ايش شايف؟ ايش شايف؟ الكارت شايفه؟ طيب تمام تمام. انا محاول اشوفه بس ما عم يبين. شوف انا قبل ما اجي على المحل هون بتوقع انه كارت تختاره انت. تمام. حاليا لساته في ايدي. ايوه. شوف هاي معي جزداني. شوف شلته، شايفين ولا لا؟ نحن ما شايفين شيء. انا شايفه حاليا، شوف شايله حطيته بعض بالجزدان. تمام؟ انا بعرف كارت اللي اخترته انت. شوف ما في غير كارت واحد. شوف عشان افرجيه انه ما في غير كارت واحد كله كروت ومصاري وكذا. انت ايش كان كارتك؟ فيك تقول عليه صوت عالي؟ 10 زهر. قلت لك شيله في ايدي انت ما تقول لي. اطلع برا رجال. كلها خفة يد. طيب طول بالك، بدي الاقي عشرة الزهر. لك موجودة والله. والله جد؟ بس انا ايش عارف الكارت اختاره انت؟ ايش بعرفه طالع من جزدان؟ فرجيني؟ ما في غير كارت واحد. زي بس مصاري. طيب ما بدي لنا 50 ليرة. شيلك من كل الزوالك اشتري صفط بيض. شلون هيك زبطت؟ كلها خفة يد. خفة يد؟ شكرا لمشارككم الفيديو، خليكم فاكرين انه كان هدفي انها تكون مبسوط. اهم شيء ترى تكون، اهم شيء تكونوا مبسوطين انت وياه. انا وياه مبسوطين اخر بس. طيب كيف كان رايك باللعبة؟ كان عن جد كانت رائعة وكانت حلوة وما توقعت هيك، يعني كان جيد جدا بالنسبة لنا كلياتنا، ابهرنا يعني جميعا وكان رائع يعني. شكرا لك. ومثل ما قلت لكم انتظروا منا كل جديد، وكل متوقع آت الا من لاعب الخف ياتي ما لا تتوقع. عرفتي.